يا اخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مع تمرين جديد في موديل ديال لوطوماتيك، لا بارتي اللي كتفلا بدوزيام شابيتر اللي كتعلق بالدراسه ديال واحد السيستيم، سواء ندرسو لا ستابيليتي لا رابيديتي اي لا بريسيزون ديال واحد السيستيم. مازال ندوزو لينونسي ديال التمرين. L'énoncé du théorème c'est dit on considère un système de fonction de transfert fait en boucle, toujours en boucle ouverte, suivant. Il y a la fonction de transfert d'N. Première question qui est déterminer, atteindre la valeur du cas qui est assurée à un système placé dans un boucle, placé dans un boucle à rupture unitaire, de temps de montée égale à 7 facile à 1 seconde. زياد تعطات لنا دابا T de M. تعطات لينا تي دو ام، ها هي لا فالور ديالها. كيقول لك عطيني لا فالور ديال كا كي اسوسيي لهاد تي دو ام. مازال دوزيام كيسيون قال لك كو فون لا مارش دو فاز دون سيت كونديسيون. هادي اللي تعطات لينا هاد لا كونديسيون، هاد لا فالور ديال كا عطيني لا مارش دو فاز كي كوريسبوندونت هاد لا فالور دو كا. dernière question قال لك كيل اي الوغ لا فالور دو لا ديباسمون اون بوكل فيرمي، عطيه لا ديباسمون. مزيان دونك نمسحو هنايا باش نكتبو فيه لي كيسيون ديالنا. دونك نمسحو هنايا لي كيسيون. بروميير كيسيون سيدي قال لك لا فالور دو كا افيك ان تي دو ام ايغال 0.1 سكوند. مزيان دوزيام كيسيون شنو قال لك؟ لا مارش دو فاز كوريسبوندونت ا هاد لا فالور ديالنا، دونك دلتا دو في. troisième question قال لك ديباسمون. دونك هادو هما الاسئله. دونك الاخوان وقفوا الفيديو ديروا واحد ليفور باش تجاوبوا على هاد التمرين، يا ابخي لونسي الفيديو pour savoir la correction. C'est bien. C'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Et voilà. Donc la première question, la valeur de cas qui est associée à T de M égale 0 facile à 1. مزيان. T de M la relation كاع اللي شفنا غادي نشوف تذكروا ليا دوك لي غولاسيون اللي فيها لي فالور ديال كا مع T de M. شنو كنعرفوا؟ عندنا واحد لا غولاسيون اللي فيها T de M وهي كالتالي. هي دونك كنعرفوا بلي T de M égale 3 sur اوميغا سي 0. مزيان ها هي تي دو ام. دونك يمكن نخرجوا اوميغا سي 0. هاد اوميغا سي 0 فاش غادي تنفعنا باش نخرجوا لا فالور دو كا؟ وغادي تنفعنا في لا مارش دو فاز. لا مارش دو فاز عندنا جوج ديال لي غولاسيون، وبالضبط غادي تنفعنا لا دوزيام غولاسيون ديال لوغان. كنعرفوا بلي جي اوميغا سي 0 ايكال 1. دونك غادي دير هاد لا غولاسيون غادي نخرجوا لا فالور دو كا. هكا كنخدموا دائما. تذكر دائما واحد لا غولاسيون، هذيك لا غولاسيون فاش غادي تنفعك باش تخرج باش توصل لوبجيكتيف ديالك، هو لا فالور دو كا كاسوسيي لهاد لا فالور ديال تو دو ام ايكال 0 فاصله 1. دونك بروميير شوز غادي نخرجوا اوميغا سي 0. غادي دير هاد ليكواسيون. كنعرفوا باللي تي دو هاد اوميغا سي 0 اوميغا سي 0 ايكال 3 على تي دو ام. 3 على تي دو ام اللي عندنا هي 0.1 0.1 دونك ايكال 30 الراديان بار سكوند. دونك اوميغا سي 0 لقيتها لا فالور ديالها. دونك اوميغا سي 0 ايكال 30. دونك نكتبو واحد شويه من ليسباس. دونك اوميغا سي 0 ايكال 30 الراديان بار سكوند. دونك ها بروميير شوز. دوزيام شوز غادي نابليكيو هاد لا غولاسيون. دونك غادي نابليكيو هاد لا غولاسيون. دونك لوغان باش نحسبوا لوغان هنايا شنو غادي ندير؟ توجور باش تحسب لوغان شنو خاصك دير؟ دائما بي حولها لجي اوميغا فاكتوريال ديال 10 بلس جي اوميغا. دونك الدينوميناتور هذا هو الاكسبريسيون ديال الوغ. عندنا جي ديال اوميغا زي 0. دونك هذا هو لوغان. دونك ايكال كومبيان؟ لوغان ديال واحد الكونستونت ايكال لا ميم شوز كونستونت سور لا غاسين ديال جي اوميغا. دونك اشنو كنديرو لا غاسين ديال لا بارتي ايماجين ديال البارتي ريال او كاري. دونك فهاد لوكا ايكال 0 او كاري بلس اوميغا او كاري. دونك ايكال لا غاسين ديال اوميغا او كاري كي ايكال اوميغا. دونك ايكال اوميغا سي 0 فوا غاسين. فهاد لوكا غادي نديرو لا بارتي ريال او كاري. دونك 10 او كاري بلس اوميغا او كاري سي 0 او كاري. دونك هذا هو لوغا كي ايكال سي ايكال 1. اللي ديال هاد البروميير غولاسيون لي غولاسيون ديال لا مارش دو فاز. دونك ومنو غادي نخرجوا الوغ لا فالور دو كا ايكال كومبيان؟ كا ايكال كومبيان؟ هاد كا ايكال هادي ايكال اوميغا سي 0
فوا غاسين ديال اش ديال 10 او كاري بلس اوميغا سي زيرو. واش عندنا اوميغا سي زيرو؟ وي فريمون عندنا اوميغا سي زيرو الى لا 30. دونك نديرو الكالكول ديالنا. اوميغا سي زيرو غنعوضو 30، دونك عندنا 30 او كاري زيد ليها 10 او كاري اللي هي زيد ليها 100، دونك يقال 1000 تو او كاري. نديرو الغاسين ديال 1000، غاسين ديال هذيك لا فالور ديال 1000 يقال 31.62 مضروب في 30 مضروب في 30، دونك يقال 948. دونك يقال 948.68. دونك هذه هي لا فالور ديالها، لا فالور ديالك اللي كنقلبوا عليها. دونك كا ايكال 948.68. اخوان سمحوا لينا حيت الدبان دابا راه السكر هذا راه شهر 8 كتعرفوا القضيه، خصوصا في تمازير في البلاد راه كتعرفوا القضيه فيها بزاف ديال الدبان مازال. دونك فين غادي نوصلوا فين؟ دونك شنو حسبنا؟ البروميير كيسيون راه حيدنا، دابا غادي ندوزو للدوزيام كيسيون كي كونسير لا مارش دو فاز. غنمسحو هنايا كلشي. بالنسبه لا مارش دو فاز باش نحسبوها كاين جوج ديال لي غولاسيون. هذيك لا غولاسيون اللي درناها صافي حيدناها، حيت هذيك لا غولاسيون كنديرو باش نخرجو اوميغا سي زيرو. اصلا اوميغا سي زيرو عندنا راه خرجناها الي ديال تي دو اف مزيان. دونك لا مارش دو فاز لا غولاسيون ديالها هي دلتا دو اف ايكال ا بي بلس اوميغا سي زيرو لا فاز. دونك في هاد لوكا بي عندنا، دونك خاصنا غير لا فاز ديال اوميغا سي زيرو عندنا، دونك خاصنا نحسبو غير لا فاز ديال هادي. الوغ عندنا لا فاز ديال اوميغا سي زيرو، لا فاز ديال واحد الكونستونت ايكال كونستونت ايكال صفر، ماشي كونستونت ايكال صفر، ناقص ارك طونجونت ديال هادي. دونك ناقص ارك طونجونت ديال لا بارتي سور زيرو، دونك هادي راه كتعطينا موان لانفيني مزيان. دونك هادي راه لانفيني ناقص ارك طونجونت ديال هادي، ارك طونجونت ديال لا بارتي ريال لا بارتي ماجور سور لا بارتي، دونك اوميغا سور 10 مزيان. دونك هادشي كيعطينا شحال؟ دونك ارك طونجونت ديال لانفيني، ارك طونجونت ديال لانفيني هو بي سو دو مع هاد الموان، دونك كتعطينا موان بي سو دو. دونك كتبقى لينا دابا هادي ارك طونجونت. دونك غادي نحسبوها نيشان ولا نديروها نيت. ناقص ارك طونجونت ناقص ارك طونجونت ديال اوميغا سي زيرو تيدير سي زيرو سي زيرو سور 10، دونك كيقال لا فالور فينال. دونك اوميغا سي زيرو هي 30، دونك 30 مقسوم على 10 يقال 3. دونك ارك طونجونت ديال 3 يقال 71 مضروب في موانزان، حيت عندنا واحد الموانزان مضروب في موانزان يقال ناقص 71 مضروب عاوتاني نزيد لي نقصو منو عاوتاني 90 بي سو دو، دونك يقال ناقص 161 ناقص 161. الوغ هادشي يقال ناقص 161.56. دونك هذه هي لا فالور فيها. دونك دلتا دو في ايكال بي اللي هي 180، نعوضوها ديريكت 180 غادي نقسم منو هاد لا فالور. دونك في هاد لينيت غادي نزيدو ليه 180، دونك ايكال 18 ديغري. دونك هذه هي لا فالور ديال لا مارش دو فاز ديالنا. دونك في هاد لوكا دابا جاوبنا على البروميير كيسيون الدوزيام كيسيون، دابا بقى لينا التروازيام كيسيون اللي كتعلق بلا لا ديباسمون. دونك ما ننساوش دلتا دو في ايكال 18 ديغري مزيان. سي بيان. دونك نمسحو عليها. سي دابا غادي ندوزو للديرني كيسيون اللي هو الديباسمون. دابا دائما تعطي لكم ديباسمون ذكروا لي بالعلاقه اللي هي هذه سون اكسبونونسيال موان بي الكوفيسيون دامورتيسمون غاسين ديال واحد ناقص اف وكاري. شحال ديال الله يحفظ واش كاين اللي تعرضوا ليه الكاميرا مزيان. دونك ما يمكنش نحسبوا هذا الا تحقق لنا عندنا واحد الحاجه اللي هي الكوفيسيون دامورتيسمون، ولكن كنعرفوا باللي اكسبونونسيال بي دو اف ايكال
دلتا دو اف سور 100. لا مارش دو فاز راه عندنا هي راه حسبناها. دونك 18 مقسوم على 100 ايكال 0.18. دونك اكسبونسيون ديال بي دو اف هذه هي لا فالور ديالها. نو ديريكتومون غادي نعوضوها على غادي نحصلو على لا ديباسمون. ديباسمون ايكال شحال؟ 80 اكسبونونسيال ديال ناقص 3.14 مضروب في 0.18 على 1 ناقص 0.18 وكاري. دونك نديرو الكالكول ديالنا ونشوفو شحال غادي يعطينا. دونك نديرو الكالكول ديالنا اكسبونونسيال ناقص شحال. دونك بي مضروب في 0.18 إيكال 0.565 مزيان على غاسين هادي نحسبوها نيشان. دونك 0.18 أو كاري أيه نضرب في موان. دونك 0.18 أو كاري نضربوها في موان زان ونزيدو ليه هاد عفوا غادي نحسب عاوتاني. دونك 0.18 أو كاري نضربوها في موان زان. ها هي لا فالور نزيدو ليها 0.96 كلشي غاسين. دونك إيكال 0.98 0.98 3. دونك نحسبو هادي دابا. دونك اكسبونونسيال ديال اش ناقص 0.565 مقسوم على 0.983. دونك إيكال 0.56 هاديك لا فالور إيكال 0.56. هاديك كتعطيك 0.56 نضرب في 100 مضروب في 100. دونك إيكال 56. دونك إيكال 56%. دونك ديباسمون ديالنا إيكال 56. دونك ديباسمون إيكال 56%. يا اخوان هكا راه سالينا التمرين ديالنا وجاوبنا على جميع الاسئله. يا اخوان كنتمنى دائما لايكات الفيديو وشاركوا في لاشين اللي مازال ما شاركتوش باش توصلوا بكل جديد ان شاء الله. الاخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الى تمرين اخر ان شاء الله.